Azul fellawen، صباح الخير عليكم، bonjour tout le monde. En direct سي قاسي طويل، عندنا نسال العشاني ذيكي ذي ال pompe à essence كيما ثنغ سمير ذاكي اكو بهدي استرحب نديسنا سني نعطيك الصحة مليح مليح. جانا bivouac ذاكي ال parc كي tout en sécurité، لات les moyens quand même كوينا طالان دينا، voilà طالان دينا. سنين يعطيكم الصحة مليح مليح، اشكرهم بزاف بزاف، قول لهم خيركم كبير. وغرسنا البارح الشجرة، اللي فاتوا ما شافش ال direct تاعنا البارح كي غرسنا، هاي لك الشجرة اللي غرسناها البارح في الليل، ذي Combretum. نشكرو comme d'habitude، نشكرو اللي تهلا فينا واللي رحب بينا، ونشكرهم اللي تبعوا فينا، نشكرهم بزاف بزاف. هذيك مثلا سمير كنا درنا، هذيك مثلا مهدي، سنين يعطيكم الصحة. ثنميرت ان شاء الله صحيت ثنميرتي كي مثلا سمير ثنا كنبقي سلامة كي مثلا سمير غادي نطول ما وياك. Bon ندير غير هادي شاء الله ربي bonne chance، voilà كندنا ان شاء الله تصاوب ما بغي نول ان شاء الله وثالميرت نول. صحيت مثلا سمير. صحيت. ثنميرت صحيتك مثلا سمير. مهدي خويا. السلام عليكم، مرحبا بكم في قاسي طويل، وربي يحفظكم مع الشيء اللي راكم ديروا فيه، والحاجة اللي راكم ديروا فيها هذه راهي عجبتني بالبزاف، حاجة يعني ما نقدرش نوصفها، حاجة مليحة بزاف بزاف. المهم طريق السلامة ان شاء الله، ربي يحفظكم وخاطر خير ان شاء الله. مرحبا بكم في سكيكدا عندنا، خاطر جاي يديروا لنا دوره هاكم معروضين، ربي يحفظكم. ربي يحفظك. يرحم والديك. كيفاتنا عماد؟ Azul fellawen، العسلامة نون قاعد يدسلن فكني في طلايم سنيني ثنميرتيك إسامير en direct، سنيني ثنميرتيك en direct، تعطيك الصحة يتهلا سي صناديق مليح، سنيني ثنميرتيك. وخونا ثاني نقولوا يعطيك الصحة، voilà الناس الله يبارك، قول لهم يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة بزاف بزاف. Voilà donc فكني طلايم ساكي بريز الرد النص، donc كنخدم 100 كيلومتر ناغ 110 عندي غير صوت الحال، عندي نسرس toujours les tentes ناغ installées اسكاني دا عندها كمل. Donc كون ثاني نوان نعطيكم الصحة بحالي واقيلا يساعد الساقية، donc ذا فريد ارزاث ان شاء الله تنميرس صحيتو صحيتو. يا نيدو نيدو هيا حواجنكا انا باس، هيا غا دوموندي كدا، اهضر اهضر اهضر. صباح الخير، صباح الخير فلاوان، azul fellawen. اش شردني وين الهضور وين remercions la mémoire في الشهور في شي سنين سمير حيدك مثلا مهدي سكيدا صحيت المهدي de gros bisous ميد كومونسي الجزائر تسكر les bisous. Puis ثان بريد سميت الدرثي رد النص، رد النص voilà تسعة شحال principe 140 140 ان شاء الله نلحق لهنا الخير. Et puis à ce soir ان شاء الله. Et souhaitez-nous une très bonne route. À bientôt. Merci. صحيتو. صحيتو. ما كاستواليم سي قاسي طويل vers رد النص. عاودني قيمتي ذنا les pouces les partages. ايوا كنا نكمل مشوار. عاودني ثاني نون يعطيكم الصحة. لهنا والخير ان شاء الله. في مليليت ذي رد النص ان شاء الله. هيا نحمل لكم مرة ثاني نوين ثاني نوين تنقرانت كوكو هنا صحيتو صحيتو ثاني. هيا نحمل لكم كويس ثاني.